بودكاست في منتصف الأشياء الجزء الثاني. لسه معاكم في بودكاست منديل، ولسه في النص، مش في أول الحكاية ولا في آخرها، في الحتة اللي بتفصل ما بين زمان وبعدين، لما كل حاجة تبقى واقفة وانت جواك عاصفة. في ناس بتشوفك هادي ساكت، شكلك متماسك، بس جواك دوشة، زي مدينة فيها زحمة بس مفيش صوت. كل يوم بيعدي كأنك بتعدي على نفسك من غير ما تلمسها، بتضحك بس مش حاسس، بتتكلم بس بتسرح، بتقعد مع الناس وتحس إنك لوحدك أكتر من لما تكون لوحدك بجد. مفيش جديد، واحدة من أكتر الجمل اللي بنقولها. مفيش جديد، بس الجملة دي ليها معاني كتير. مفيش خطوة لقدام، مفيش فرحة حقيقية، مفيش حاجة خلتك تقول أنا عايش. بس في النص بيحصل حاجات صغيرة إحنا بس مش بنشوفها. في شمس طلعت، في نفس خرج من صدرك، في لحظة سكوت كانت محتاجاها روحك. لما تبقى بتدور على نفسك، الناس دايما بتسأل عايز تبقى ايه؟ في ايه جديد؟ خطتك ايه الجاية؟ بس محدش بيقولك طب لو مش عارف، لو كل حاجة حواليك بتتغير بسرعة وانت واقف مش لاحق نفسك، لو مش قادر تحدد ولا حتى عارف نفسك زي زمان، طبطب على روحك. في وقت معين لازم تبطل تزعق لنفسك. كفاية جلد ذات، كفاية أنا فاشل، وكفاية مش عارف أعمل حاجة صح. روحك مش محتاجة تشجيع مزيف، هي محتاجة طبطبة، كلمة ماشي، انت بتعمل اللي تقدر عليه، نظرة حنية من نفسك لنفسك. في ناس هتفهمك من غير ما تتكلم، مش دايما لازم تشرح. مش كل وجع محتاج تفسير، ومش كل حزن ليه سبب واضح. بس في ناس هتشوفك وهتفهم، ولو لقيت حد كده خليه في حياتك. لو لقيت مكان كده زي بودكاست منديل، ابقى هنا شوية. امتى تبتدي من النص؟ الجميل في النص إنه مش نهاية، وإنه ممكن يبقى بداية. ساعات البداية الحقيقية مش أول يوم، البداية بتكون لما تقرر تغير نظرتك، لما تقول أنا تعبت بس لسه عندي شوية أمل، أنا تايه بس مش هسيب نفسي أضيع. البرد ميت دايم، حتى أطول شتاء لآخر، والغيم مهما غطى السما بيجي يوم والشمس تطلع. مفيش حالة بتستمر للأبد، بس المهم تفضل ماسك في نفسك حتى لو بأطراف صابعك. وانت بتسمع دلوقتي، خد نفس، صدق إن وجودك مش عبء، إن فيك جمال حتى لو انت مش شايفه دلوقتي. كل لحظة وجع هي احتمال جديد للتغيير، وكل منتصف هو احتمال جديد لبداية مختلفة. في الآخر، لو وصلت معايا لآخر الحلقة دي فأنا بشكرك من قلبي، وبقولك أنت مش لوحدك، وكل اللي بتحس بيه حقيقي ومشروع ومسموح. بس خليك فاكر، الصمت مش ضعف، الانتظار مش فشل، التعب مش نهاية، والمنتصف مش دايما محطة وقوف. ساعات بيكون باب كبير بيتفتح لبداية ما كانتش في بالك. لو الحلقة لمستك أو خففت عنك، اشترك في قناة منديل وسيب تعليق يحكي لي انت حاسس بإيه النهاردة. يمكن بكلمتك توصل لحد محتاج يسمعها. وما تنساش، انت تستحق راحة البال حتى لو الدنيا مش بتسهل.